عشيتكم مبروكه. مرحبا بالفاميليات والعائلات اللي يقصدونا كل عشية ويعطيهم الصحة، نسلم عليهم بالواحد. هاد العشية نرحبوا للمرة الثانية بعائله والعائلة اللي جاتنا عائلة جديدة هاد العشية، فاميله منان. وما نساوش نرحبوا باللي نحبوا ونموت عليه، بابا. وما نساوش جيبوا لي القفه، قفتي اللي فيها شحال؟ هذا ما كزيدوا شحال؟ 100 مليون. وما نساوش هذيك اللي تعس علينا وتعس على الفاميليات، سي ميلود. مرحبا بك المرة الثانية. عائلة تركي جيتونا من وهران. منين بالذات؟ من الحمري. من الحمري. انا عاود قدمنا العائلة، الزوجة تاعي مدام خير الدين، ولد اختي ياسين خو ولد اختي voilà، واسماعيل اسماعيل ثاني ولد اختي. الله يبارك، اللي يدير كيك بوكسين هكذا خويا مزيان درتوه بعيد. 4 ملايين و10,000 هادو ربحتهم المرة اللي فاتت، بصح راكم معولين تربحوا 100 مليون ان شاء الله. من نادى معولين جاو من تيزي وزو قال لك حتى حنا نجيو 100 مليون. مرحبا بك عائلة مناد. ليندا واش راكي؟ واش راكم؟ قدمي لنا العائلة. شكون هذا نسيم؟ هذا نسيم لوسي. واش راك سي نسيم؟ مرحبا بك. والعربي؟ العربي c'est mon père بابا. سي العربي واش راك؟ مرحبا بك. واحد c'est راجل اختي. مرحبا بك سي واحد. و الوالدة. واش راكي لا سعديه؟ ça va؟ الحمد لله. حطوك من بعيدة تعسي عليهم. مرحبا بك. حقروني. حقروك؟ ما شكيتش حقروك. مرحبا بك لا سعديه، دارك. الله يسلمك. ليندا واش جبتي لنا على بالك؟ C'est un tout petit cadeau تاع C'est un très joli, très joli cadeau. كاين une petite surprise داخل. كاين surprise، انا نحب les surprises. D'abord شوفوا ال cadeau، يعطيك الصحة شبيك. هذه c'est ma petite fille de 9 درتها في الليل، حطيتها لي شغل surprise dans وكتبت لي برية. الى مهدي منشط حصة فاميلتنا، اقدم لك تحياتي يا مهدي لاني احبك كثيرا، اتمنى ان اتي لاراك لكن الاختبارات قد حانت ولا استطيع القدوم، لذا اهديك هذه البطاقة لتعرف مدى حبي لك وشكرا، من اسماء بوتمر 9 سنوات. الله يبارك اسماء، نسلم عليك. الله يبارك وربي يشدها لك. ليندا ميلود دوكا نجوزو للصح، المرحلة الأولى. تفضلي مدام، تفضلي. قولي لبنتك غير هادي نكارديها souvenir ونحطها في la loge ديالي، voilà ربي يشدها لك. Alors انت يا ليندا تخدمي في laboratoire مخبريه، voilà مخبريه صحة، laborantine de santé publique. Santé publique تما تعسي كلش، les analyses. Les analyses voilà. وقالوا لي تعرفي طيبي. Ça va نسلكها شوية. سلكيها شوية. La cuisine traditionnelle. La cuisine traditionnelle. ميلود انت يا soudeur، ومسكين مدام الله غالب قال لك catastrophe، اي حلفه فيك. تعشيت، حنا عشيناك المرة اللي فاتت الصح جاب ربي. واش ما طيبش مليح، واش ما تريش؟ طيب كل شيء غير نطيحوا لها. بدلت خلاص، ندمت واش قلت هذيك خطره يا حسرة. واش دور روحكم ليندا ميلود؟ واش اللي قلقك وانت قاعد في قاعة السينما، salle de cinéma؟ فيلم قرعة. الفيلم 100 من الناس قالوا الفيلم ما ذكروش الفيلم. Le silence هذاك. Le silence، السكوت. السكوت يقلقها. 100 من الناس قالوا السكوت لا. الهضرة. الهضرة. الهضرة في السينما، تشوف الفيلم ويبداو يهضروا. 100 من الناس الكلام طب إجابة صحيحة. خير الدين واش اللي يقلقك وانت قاعد في قاعة السينما، salle de cinéma؟ الأطفال ولا الصراخ؟ العياط، الصراخ، العياط. 100 من الناس ما ذكروش العياط ولا الصراخ. ياسين واش اللي قلقك وانت في الصاله تاع السينما؟ من يكون retard في الفيلم. البوبينه ما انتلقتش. ال retard في الفيلم قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ لا ما ذكروهاش، بالك عندك الحق. عائلة منا تشاوروا. اسماعيل الظلمة. تخاف من الظلمة يا. واش اللي قلقك وانت قاعد في قاعة السينما؟ الظلمة. الظلمة عندك تقلق vraiment هذاك الدرام وقت الظلمة. سي ميلود واش اللي قلقك وانت قاعد في صاله تاع السينما؟ يا تسودا خلاص. واش اللي قلقك؟ واش اللي قلقك كي تكوني في الصاله تاع السينما؟ معليش ومن بعد la fumée، la fumée. واحد يتكيف يا grave، هذايا اللي يتكيف. دخله والخرجه واحد. داخلين خارجين شغل حمام. la longue attente. La longue attente، تسمى يبطاو بزاف. معليش، يبطاو بزاف. بزاف. الهراج. ليندا، واش عندك؟ الدخول والخروج. داخلين خارجين، حلو، اغلق الباب، داخلين خارجين. 100 من الناس قالوا الدخول والخروج ولا ما قالوا؟ المرور مقبوله. انت قاعد تشوف الفيلم وواحد يجوز، اسمح لي كل دقيقه، اسمح لي. الجوع وما تقدرش تخرج، الضوء كاين بزاف، الضوء، الظلمة كما قال اسماعيل، اكل لبان، واحد ياكل يمدغ في راسك chewing-gum، والتليفون، تليفون يصوني، catastrophe. 58 نقطة لعائلة مناد. اكم ملاح، بصح لازم تشطاروا. نسيم، واجد مع مدام المرحلة الثانية؟ واش راكم؟ نسيم، واش دير نتايا؟ طالب في في ال master، master 2 في commande des systèmes. commande des systèmes. متزوج؟ non. خاطب؟ non. قالوا لي تحب تتسلق les escalades، تحب ت escalade. ندير شوية escalade وندير des arts martiaux، aïkido. oh là là، ايه، très bien. واش تسلقت؟ وين طلعت؟ وين؟ تعندش؟ كاين des voies نطلعوهم. وين طلعتوا بصح؟ وين؟ وين اما؟ في juste amateur، في جرجوره عندنا des voies. وتربط روحك، تربط روحك لازم. مع ال matériel. لازم le matériel، بنادم ايه لازم يربط سناسل و les câbles. ça va؟ ça va. حرجتيها يما يما، وعلاه ها هكذاك؟ ما درت له والو. ما درت له والو. على تبدل من المرة اللي فاتت، ما عادش كاع يهضر. واش دير روحك نسيم؟ اذكر مكان مضرب في الدار يتنقى بزاف بين المينا. المطبخ. المطبخ مدود، هذا المطبخ يتنقى بزاف. top، اجابه زين، تفضلوا. خير الدين، اذكر مضرب مكان في الدار يتنقى بزاف. حاشاك تواليت. حاشاك هذيك الجهة لازم تفحفه يا خويا، لازم اوه جافيل يا عباد. ياسين. الصاله وين يريحوا الضياف. الصاله، ايه، وين يشوفوا الضياف، on sait jamais يجونا على غفله. وين يجوا الضياف؟ الصالون، قالوها 100 من الناس. سي اسماعيل، اذكر مضرب مكان في الدار. hall. Hall. في ال hall يتنقى بزاف في الدار، ال hall. ما ذكروهاش 100 من الناس. الدخلة تاع الباب. الدخلة تاع الباب. تجي. الدخلة تاع الباب، الدخلة تاع الباب، 100 من الناس. لا، ما ذكروهاش. شاروا عائلة مناد. la chambre d'enfants. la chambre تاع الدراري، تاع les enfants، قالوها 100 من الناس ولا ما قالوهاش؟ لا، عندك الحق تكون كوري، mais ما ذكروهاش في قسنطينه، في بسكه، في العاصمة وفي وهران. لا سعديه، كريم مضرب مكان في الدار يتنقى بزاف، قوي، لازم يكون propre. الخزان هذاك تاع الكوزينة هكذا. الخزانة تاع الكوزينه. les placards. اذكر مضرب في الدار يتنقى بزاف. الحمام، دوش. الحمام، douche. la chambre. la chambre. Les chambres. Chambre d'enfants. Chambre d'enfants. Chambre d'enfants قالوها من قبيل، وين كنتوا غايسين؟ قالوها. الحمام، الحمام، الحمام. ها. الحمام. الحمام، الحمام. لازم تسمعوا واش يقولوا الناس. عائلة تركي، الحمام. 66 نقطة، الحمام. زيدوا واش قالوا؟ الشرفة، البالكون، السطح تاع الدار، والمستودع، الكراج اللي عنده كراج. هذا واش قالوا 100 من الناس. 124 عائلة تركي. خير الدين، دوك تقدر لازم تسلكهم، الإجابات مضروبين في زوج. خير الدين مع السي العربي، المرحلة الثالثة. خير الدين، سي العربي، مرحبا بك. الله يسلمك. انت يا متقاعد. Oui. Retraité، وعندك في ال mouvement associatif، واش من الجمعيات تنشط فيها؟ جمعية التبرع بالدم. التبرع بالدم، يعطيك الصحة، التبرع بالدم، تسمى لي واحد لازم يدير كارطة، وشحال تقدر تمد في العام؟ 2 3 fois؟ رجال 4 خطرات في العام. ونساء ثلاثة خطرات. ونساء ثلاث خطرات. أيوة. لازم واحد يكون بصحته. مديت déjà الدم نتايا؟ Jamais. واش ما عندك rhésus؟ B positif. B positif. Et vous انتوما؟ A négatif. A négatif. مطلوب مطلوب. ما لا جوز دوك ينحوا لك 4 لتر وما تقصر شويه. هيا وجدوا روحكم، وماذا بكم انتم راكم تشوفون فينا تبرعوا بالدم هكذايا. لازم بلا ما تكون سبه ديروا تسجلوا وديروا الكارطه ويعطوكم petit déjeuner يا اخي هاي الصباح. وجد روحك، الاجابات مضروبة في اثنين. اذكر والي صالح يبدا بسيدي. والي صالح يبدا بسيدي. سيدي عبد القادر. سيدي عبد القادر. والي صالح سيدي عبد القادر. سيدي عبد القادر خير الدين. سيدي الهواري. سيدي الهواري في وهران. سيدي الهواري 100 من الناس. سيدي الهواري top إجابة. إيه. 100 من الناس في وهران. سيدي الهواري. ياسين. سيدي راشد. سيدي راشد. سيدي راشد. سيدي راشد 100 من الناس قالوا سيدي راشد. سيدي راشد في قسنطينة. سي اسماعيل. سيدي قادو. سيدي قادو. سيدي قادر. سيدي قادر 100 من الناس في قادة. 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 سيدي قادة، سامحني، لا، 100 من الناس في قسنطينة، في بسكة في العاصمة وفي وهران. سيدي محمد. سيدي محمد بوقبرين في العاصمة. سيدي محمد بوقبرين ما ذكروهاش. شاوروا عائلة مناد. سيدي عبد الرحمن. سيدي عبد الرحمن الثعالبي بالعاصمة ذكروها 100 من الناس في العاصمة، ما ذكروهاش. سيدي عبد الرحمن، سيدي الهواري، سيدي راشد، خير الدين. سيدي موسى. سيدي موسى. سيدي موسى. سيدي موسى لا ما ذكروهاش. سيدي والي صالح. سعدية الذكري، لا سعدية سامحيني، الذكري والي صالح يبدا بسيدي. سيدي بلوى. سيدي بلوى. سيدي بلوى. سيدي بلوى 100 من الناس ذكروا سيدي بلوى. سيدي يحيى. سيدي يحيى. سيدي طالب. سيدي طالب. يحيى. ليندا 100 من الناس في العاصمة، في بسكرة، في قسنطينة، في وهران. واش تقول لنا ليندا؟ On va opter pour سيدي بلوى. سيدي بلوى. سيدي بلوى ذكروه ولا ما ذكروش؟ 100 من الناس سيدي بلوى ما ذكروش، ما ذكروش. لازم تشوفوا على ما موجود bien sûr سيدي بلوى ويزوروه، بصح ما ذكروش 100 من الناس. واش ذكروا؟ سيدي بومدين بتلمسان وسيدي براهم. Voilà. اي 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 معليش معليش. 124 154. راكم تشوفوا كيفاش الدعوة واحده. بدا تبدلت الحاله، تقلبت، ما تبدلش، تقلبت. واحده، الاجابات مضروبين في ثلاثه. ياسين، المرحلة الاخيره. Ça va ياسين؟ واحد، راكم شوية ردوا بالكم. ها alors واحد، واش تخدم؟ متصرف اداري، administrateur. متزوج؟ نعم، واب لزوج دراري. الله يبارك. ودير sport، football في الحومه؟ Football. لا لا، كنت نلعب في club jusqu'à l'âge de 36 ans quand même. واش لعبت مع club؟ لعبنا في régional، عندك JS بوخالفه، l'ASTO و l'US بني دواله. ودوكا جبت روحك. Après le mariage عمل كيف circonstances. 36 ans ياسين مازالو يخدم في الحديد. هاك زدت، هاك زدت خدم les dorsaux. عنده problème les abdominaux ما يحبوش يدخلوا له. الله يبارك. ماشي ياكل بزاف شيكولا. لازم تكثر من لازم تنقص aussi الماكله. Voilà. واش هو الشيء اللي نقصوه كل ما يطوال؟ شعر. نقصوه، سامح لي، نقصوه الشعر، سامحوني، الشعر. اللحيه. اللحية، سامحوني، نقصوه اللحية. تفضل تفضل. الإجابات مضروبين في ثلاثة. واش هو الشيء اللي نقصوه كل ما يطوال؟ طفارتين، حاشاكم، طفارتين، طفارتين. يا من نقصوهم، نقصوهم، سامحوني سامحوني مديرة، سامحيني، غلط، الله غالب، راكم ملاح. طفارتين رحتوا عليهم. اشجار. اه. اشجار. الاشجار، ايه، نقصوهم، نزبروهم نزبروهم. راكم ملاح، 216 نقطة، top إجابة كنت القياسية كي تربحي. واش هي الشيء اللي نقصوه؟ كل ما يطول. قماش. القماش. 100 من الناس قالوا القماش ولا ما قالوش؟ وعلى القماش يطوال يا خداد. خير الدين، واش هو الشيء اللي نقصوه كل ما يطوال؟ حشيش. الحشيش، اللحيه، شعر، الطفارتين، الشجره، الحشيش. حشيش. با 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 با, با. اخر اخلاص. الحشيش، لا ليندا، يا سلمي على بنتك وعاودي ولي المرة الجاية ان شاء الله وجيبيها ان شاء الله. نسيم سي العربي، يا ما تنساوش مدوا الدم، مدوا الدم. واحد ما كتبتش. يا لا سعديه. معليش معليش. يعطيك الصحة، وحبيت تصفقوا على لا سعديه. شحال راكي حافظه حزب؟ 5 احزاب اي تحفظ في القران، صفقوا vraiment عليها، يعطيك الصحة. اما حنا نتلاقاو مور la pub. برافو لعائلة تركيا، واعرين واعرين. خير الدين فاق خير الدين. 448 مضروبين في 100 يقولوا 4,480,000. هذوهم ليكم زايد واش ربحتم المرة اللي فاتت. بصح انتم راكم معولين على 100 مليون. باش تجيبوا 100 مليون جيبوا top إجابة. الخطرة اللي فاتت جبتوا زوج، جيبوا 4 ولا 5 top إجابة واحدة 10 ملايين، 33 مليون، 500 مليون مهديين من طرف papier كوتكس وسيفيتال تشينا. شكون راح يتفضل؟ خير الدين وياسين. تفضل. شكون يجي هنايا؟ أنا. خير الدين. هيا تفضل خير الدين، دوك يطرشوك. تفضل خير الدين. 5 أسئلة 20 ثانية، إلا حصلت في وحدة قول لي نجوز je passe باش ما نضيعوش الوقت. الوقت هاو بين يديك، راك حاب تربح؟ إن شاء الله. هيا بالربح. ياسين c'est bon équipé. هاي طب اذكر حاجة خير لك ما تفقدهاش. تليفون. اذكر مضرب فيه ألعاب. passe. سمي كوكب من الكواكب. أرض. سمي قاطو يتخدم يا باللوز يا بالجوز. بقلاوة. واش تلقى عند باب الدار؟ Les plantes. اذكر مكان مضرب فيه ألعاب. حديقة. يعطيك الصحة، صفقوا عليه. يعطيك الصحة خير الدين. اذكر حاجة خير لك ما تفقدهاش يا خير الدين. واش قلت لي؟ تليفون. أنا نمرض، دخل سبيطار راح التليفون نمرض. 100 من الناس خموا بحالك ولا لا؟ لا لا لا. أوه. أنا خممت بحالك. اذكر مضرب مكان فيه ألعاب. واش قلت لي؟ حديقة. الحديقة. 100 من الناس قالوا الحديقة ولا ما قالوش؟ top إجابة 10 ملايين. نلحقوا برك 200. سمي كوكب من الكواكب. أرض. ما حبيتش تخرج من الأرض. نبغي هنا. بصح 100 من الناس اللي في وهران في قسنطينة في بسكرة والعاصمة قالوا الأرض ولا ما قالوا؟ 17%. كاين اللي راحوا داو la soucoupe وراحوا. هذوك يروحوا القبر هذا. سمي قاطو يتخدم يا باللوز يا بالجوز. قلت لي البقلاوة. بقلاوة. البقلاوة. البقلاوة 21%. واش تلقى عند باب الدار؟ Les plantes. Les plantes. 100 من الناس عندهم les plantes في باب الدار. النباتات ماشي top إجابة 31. تفضل جيت حلقة top إجابة. تفضل ياسين. هيا ياسين، هيا خويا، هيا خويا، يلا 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 يلا. هاي خلاص راك واجد. Bon خوك دار نص طريق وانت تكمل نص طريق وخلاص. هاي 25 ثانية، 5 أسئلة. إلا مديت نفس الإجابة تسمع هذه الإشارة، ماذا بك؟ أعطيني إجابة واحدة أخرى باش ما نضيعوش الوقت، ولا قولي نجوز je passe. الوقت بين يديك يا سي ياسين وتقدر تربح. روح روح ياسين قال لي روح حاوزني. طب اذكر حاجة خير لك ما تفقدهاش. ذهب. اذكر مضرب ما كان فيه ألعاب. دار. سمي كوكب من الكواكب. مريخ. سمي قاطو يتخدم يا باللوز يا بالجوز. بقلاوة. زيريات. واش تلقى عند باب الدار؟ Tapis. يا tapis tapis. واش تلقى عند باب الدار يا سي ياسين؟ tapis. tapis. سعد tapis بالك تزلق. tapis زربيه. Top اجابه على بالكم، سمحوا لي بصح قط. 100 من الناس هذه impossible تلقاها قط. كاش. هادو 100 من الناس عندهم قطوطه في باب الدار. اذكر مضرب مكان فيه العاب، وقال top اجابه الحديقة، انت واش قلت؟ انا حسيت قلت لي ما فيهاش العاب باش نحسب. هكذاك ما فهمتهاش bien وجبت 10. اذكر حاجة خير لك ما تفقدهاش، وقال تليفون، وانت واش تقول؟ ذهب. الذهب. لا. Top اجابه. La maman. لا لا لا، بطاقة التعريف، حاجة بطاقة التعريف الوطنية، ماذا بك ما تبحرهاش. سمي كوكب من الكواكب الأرض، أنت واش قلت؟ مريخ. المريخ. 100 من الناس ذكروا المريخ ولا ما ذكروش؟ Top إجابة. سمي كاطو يتخدم يا باللوز يا بالجوز، وقال بقلاوة. انت رحت تحوز زيريات، ما على باليش زيريات، كان قلت مقروط ولا ما على باليش. لا. مقروط يخدم بال Top إجابة الجوزية. الجوزية بالجوز ولا باللوز. يعطيكم الصحة عائلة تركي. 8,580,000. سي ميلود، سيام، خير الدين واسماعيل وياسين. تولوا ولا ما تولوش؟ تقدروا تولوا المرة الثالثة. تولوا. اما انتم اذا حبيتوا تسجلوا ما عليكم غير تدخلوا في la page فيسبوك او كاين واحد القسيمه وين تعمروا كلش. نقول لكم الله يفرقنا بلا ذنوب. الحصول يا من عاش وين.